صدقني صح، انت مش محتاج تعرف شم النسيم حرام ولا حلال، ولا محتاج تعرف الكريسماس حرام ولا حلال، ولا محتاج تعرف حاجات كتير جدا في الدين يا حرام ولا حلال. انت بس محتاج يكون عندك اساس ثابت فتقدر تحدد بيه الصح من الغلط. لكن كل سنه يبقى في كل شويه شم النسيم حرام ولا حلال، موسيقى حرام ولا حلال، اصلا الموضوع ده فيه خلاف. ايه اللي احنا بنعمله ده؟ انت محتاج تعرف بس الاول هو مين ربنا، يعني ايه لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. اي حاجه بتنافي اللي انا بقوله ده دي حاجه ممكن تطال من الاسلام. فلما تعرف معنى لا اله الا الله بجد انت هتجاوب نفسك لما تتعلم البيزكس في الدين، اساسيات بس توديك لمكان تاني. فانت فين دلوقتي؟ حبه حاجات بسيطه لازم تكون عارفها عشان تبقى مسلم اصلا. تعرف مين ربنا، متاكد انه موجود، مش متاكد اتاكد، عندك شكوك خلاص ماشي اقرا كتاب مثلا حوار مسجد البرح، عندك كذا عالجه. وانت فعلا لو عاوز الخير ربنا هيريد لك الخير فعلا زي ما ربنا قال ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم. خلي نيه الخير موجوده وهتوصل له بمنتهى السهوله، هتلاقيه بيجي لك كده. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.